هنايا كيحطوهم اللي بغى شي سقاية بحال هادي، شي ديكور صغيور في شي coin في السطاح ولا سميتو. حنا دخلنا لدابا لبلاصه الفخار، معروفة في اسفي ديال الفخار. هادي كيكونوا فيها صحاب الفخار بزاف، بحال القيصريه ديال الفخار، كيكونوا حاطين على برا، كيكونوا عندهم حوانتهم ولا كيكونوا حاطين على برا. هنايا كتكون بتباصلها، قصرية بتباصلها، سوبيره بزليفاتها، بطبيسلاتهم. كاينين هذوك تباصل كيكونوا 5، كيكونوا 6، كيكونوا 4، كيكونوا 10 بعد النوبات. وكاينين ديول الماء، كاينين يكونوا زليفات تاني تاع البيض، كيكونوا طويجنات صغار، طويجنات كبار. هاد البلاصة معروفة بداكشي ديكورات ديال الديور وكسيريات، وكيكونوا هذيك ديال ال dessert، bonbonnière ديال ال dessert. واللي بغى يحط شي ديكور في شي coin في الصالون ديالو، او اباجورات كيكونوا على الشكال، اللي بغى شي اباجور عندهم داكشي زوين تبارك الله. السوبيرات على الشكال، فراقات على الشكال. وهذه هي مدينة آسفي. قلت علاش ما نشاركش معكم هاد الخريجة الآسفي. كنت شاركت معاكم ديال الخيل، وشاركت معاكم ملي كنا في البلاج ديال آسفي في راس اللفعة. كنا خرجنا خريجة البلاج ديال آسفي، وقلت علاش ما نشاركش معاكم البلاج ديال آسفي وراس اللفعة. وشوية ملي رجع مشينا الصباح البلاج، قلنا علاش ما نخرجوش الفخار، دو معنا شي ديكورات وشي حاجة. انا ديت معايا صندوقه تاع الصرافه ديال الفلوس من هنا، كان ندير فيها، كتعجبني ديك الصندوقه تاع الفلوس. وقلت علاش ما نشاركش معاكم بلاصة الفخار المدينة، بلاصة الفخار، بس علاش ما نشاركوش معاكم. ودخلنا للقيصريه، ودخلنا لبلاصه فرينات في كيطيبوا الفخار، وفي كيصايبوا ديال الفخار، في كيطيبوا داكشي ديال الفخار، وفي كيصايبوا الطين ديال الفخار. وكاينين محابق، اللي بغى شي محيبقات بغى محابق. كاينين قصيريات صغيرين اللي ما عندوش، اللي بغى قصيريات صغيورين، كاينين كبار، كاينين صغيورين. ودابا خرجنا من القيصريه. دابا كاين هاد الكسريات الصغيورين اللي بغى يدير يكتب سميات وليداتهم، يحطهم ديكور. كاينين صنيديقات تاني صغار، كاينين كبار، كاينين صغار، كاينين moyen، كاينين كبارين. حنا دخلنا لهاد البلاصة تاني خاصة بالفخار، كتدخلي كتلقاي كسريات كبار، كسريات صغار، الفخار على الاشكال، كل واحد والذوق ديالو. وهنايا كيكونوا حاطين دوك طويجنات، كيسان تاع الماء، هما في حوانتهم، ولكن كيكونوا حاطين شوية على برا، كيحطوا داكشي تبارك الله بزاف في الحوانت ديالهم، كيحطوا على برا. اللي عجبتو شي حاجة كيشريها من تما. وهنا كاين الحوانت تبارك الله بزاف ديال الفخار، كاينين دوك تاع الماء، كاينين قلات على الاشكال، كاينين هذوك ديال ال dessert تحطي فيهم ال dessert. وهنايا خرجنا من القيصريه ديال الفخار، خرجنا على برا. حتى هنا كيحطوا الفخار، كيحطوا داكشي الصغيور. هنا ملي كتخرجي من القصريه ديال الفخار، كاينين هنا على برا، كاينين هنا طويجنات صغار، طويجنات كبار، طويجنات صغار وكبار. وهنا كاين داكشي الصغيور ديال الدار، اللي بغا يحط يدير شي سفونيه ولا شي حاجة كيديرها من هنا. وهادو كاينين ديال التفريقات، اللي بغا يحط فيهم الفاكهة، واللي بغا يحط فيهم فروماج، يحط فيهم الزيت. هذا كيدير لك سميتو، كتكتب فيهم السميات اللي بغيتي، كتبي سميتك. وهنايا كاين هادشي ديال الفاكهة حدا منين تما في كاينين مولي الفخار، كاين هادشي ديال الفاكهة. وهنا كاوكاو معروف هنا في اسفي، وهذا هو اسفي. هذه خاصة، هاد البلاصة خاصة بفخار. وهذا عنده هاد الشيء كسيريات بيضين، تختاري اللي بغيتي ودير لك سميتك ولا شي حاجة. وهذا كيصيب الطابلوات. هذا هو الدار كانت الولاد قهوة كاملة. وهادو هما الكسيريات الصغيورين، كيدير لك يكتب لك سميتك ولا بغيتي دير cadeau لشي حد. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوناش بال subscribe.